مرحبا بكم الشبيبة في بحر الجزائر، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم رانا رايحين نكتشف واحدة من اجمل الاماكن في الجزائر، ورايحين نغطسوا داخل بحار الجزائر الكبيرة ان شاء الله لاول مرة في حياتنا. 1 2 3 يا Algérie. So take me away to some other place. Don't wanna wait. Oh, my Indian summer. مرحبا بكم في شرشال. اليوم ان شاء الله الشباب رايحين نعيشوا الاجواء تاع البحر وين؟ في اجمل بلد في العالم، في الجزائر. نعم في الجزائر. على واش؟ لانه اخترنا انه تكون اول expérience في حياتنا باش نديروا الغوص هنا في بحر الجزائر، ورايحين نعيشوا معكم اجواء الصيف ونشاركوا معكم رحلتنا هذه المرة في الصيف في الجزائر. شاركنا معكم الثلج، شاركنا معكم الصحراء، والان حان الوقت باش نشاركوا معكم اجمل الولايات في الساحل الجزائري. خلوا لي comment واش من ولاية حابين نزوروها. الان خلونا نشوفوا استر، لانه اول مرة تعيش استر الصيف في الجزائر. واش رايك استر في الصيف في الجزائر؟ It's the first time that we come to enjoy the summertime in Algeria, and I'm super excited because I know that Algeria is so beautiful during the summer, and I discovered that there are many activities to do. So today we are gonna try for the very first time scuba diving in Algeria. الرحلة تاعنا ماناش حنكون وحدنا في هذه الرحلة، راح نوريكم واحد الانسان لو كان تعودوا تفكرتوه، وسيم الاول. سلام. فكركم وسيم عاش معنا المغامرة تاع من؟ الشريعة. الشينوي اللي يهضر الشينويه. أيوة. وكذلك اليوم رانا مع داني. Normalement كي عرفتوا باللي vraiment pro، وريت شوف كنت خايف على la taille، جاب لي زوج مالا كاينه la taille. كاينه. ما نخافوش. C'est du 3 XL. الله الله، ربي يحفظك يا كاين اخي. حمراء وزرقاء، voilà. So super ما شاء اسمه ال club؟ Pro Dive. Pro Dive Algérie في شرشال، بلاصة شابه. مازال l'expérience مازال ما بداش، دوك ان شاء الله يبداو يديروا لنا واش لازم لنا حنا كاول مرة في نديرو حياتنا. درس نظري، un cours théorique، شاء الله. ومن بعد la pratique في الماء. نقدروا نديروها المرة الاولى بس كان آه، شوية c'est خال normal. شوية راني منيرفي مش راك خايف. مع une équipe de professionnels، ما تخاف ما والو، آه، يا يا zéro خلاص. risque، غير إن شاء الله. بالعقل راح بالعقل نستمتعوا. وتعيشوا ان شاء الله التجربة ديالكم. I'm so excited لانه اول مرة في حياتي وراني حاس شوية nerveux. صح normal تولي nerveux؟ C'est normal، كيما قلت لك رانا une équipe de professionnels. عندنا هاوليك ايمن moniteur، déjà il inspire confiance هاوليك. اه يا خلاص يا خويا، ça fait plaisir، روعه. وكاين انا كيف نهبطوا. باش ندايفو مليح. I don't know what to say because I don't like water, so I always been uncomfortable inside, but I try everything. So let's do it. يلا. الان المرحلة الاولى من الرحلة تاعنا هذه الطويلة في الغوص في بحار الجزائر العميقة هي اننا واش نديروا؟ راح نلبسوا هذه. قالوا لي نشمخوا، راهي سخانه، لازم نلبسوها نضربوا عومه قبل شغل نتعرفوا على البحر، وبعدين نرجعوا نديروا الدرس تاعنا، ومن بعد ان شاء الله ندخلوا نغوصوا. لهذا ندخل انا ال vestiaire نبدل. واش رايك بشي بستيف المقلوب؟ Normalement هذه في الدار وانا نقول bizarre، ماهيش، ما فهمتش كيفاش نلبسها، شغل انا حاس راك شغل جملتني. Well, now you know less and more what does it means we are in burkini. ايوا شوف، الان رانا واش نديروا؟ الان نروحوا نضربوا في عومه. الان اللقطة الحاسمة، توحشنا استر. استر اول مرة في حياتها في البحر تاع الجزائر. Super warm. Nice, huh? Wow. Oh my God, this is so cool. In Sicily, you can swim in the area where my family is living right now because the water is so cold here, it's so warm. Wow. قال لك هنا ماهوش غامق، شوف نضربوا فيه. أوه. بالكم قاعدة في البحر تاع الجزائر، الله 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 الله. C'est pour ça قلت لكم ما كاينش خير من les vacances ولا بحر في l'Algérie، contre على كاع الدول اللي فيهم البحر، من ايطاليا لفرنسا لاسبانيا، contre عليكم ما كاينش كيما البحر تاع الجزائر. أوه. ويعطيه الصحة parce que بدينا نحسوا في رجلينا ما همش bien. Let's close it. Perfect. Yeah. Are you fitting in your shoes? اوه الشط هذاك مش غامق، ما خرجناش سلاك هذا. روعة. طحت طيحة تاع كلاب وخلاص. هيا بسم الله. قال لي شوف، هو راه يقول لي امشي، عندك لطيح، عندك لطيح، عندك لطيح، وانا ما درتش عليه. Ah, it's Clean, huh? amazing. Yeah, super Beautiful place, Yeah. no people. Few people. والله غير ما شاء الله هذه بلاصة secrète. وسيم جابنا البلاصة vraiment secret place. أنا جاي وسيم، الله الله وسيم، وسيم رجل مهمات صعبة. أهلا رجل expérience الشابين. مرحبا بك. Special experience في Algiers. من الشريعة. عاود احكي لهم بالشينوية عاود. 我们从不里的叙利亚的海边来玩的。 الشينوي دار حاله في الفيديو تاع شريعة وين حكى مع هذوك شنو بالشينويه. على كل حال l'expérience هايلة. هذا نبدا دوكا رانا نبردو. هذا نبردو برك، تولف ال climat تاع البحر، ومن بعد عندنا ندخلوا عندك الدرس النظري تاعك، ومن بعد hop diving session. لاول مرة في حياتنا بعد سافرنا حوالي 50 دولة حول العالم، وطاحتنا l'occasion باش نديروها في بالي، باش نديروها في بزاف دول، mais قررنا اننا نديروها في الجزائر. شوف طيحه كليت طيحه معناها لاباس. لبست هذه مقلوبة طحت لهيه، انا راني رايح في الطريق الصحيحة. En même temps هذه anti-choc. ايوا يا اخي ça fait plaisir. عندنا هنا يا دادي ايمن، non قلت لك ايمن، ايوا هو ال moniteur ثاني تاعنا، prépara لنا كلش. الان حان وقت الدراسة. L'objectif تاع le baptême ça sera de respirer sous l'eau، تتنفسوا تحت الماء. كي نكونوا في تحت الماء كيف كيف تشوفوا la surface، السطح من تحت، وتسمعوا le silence de la mer، parce que تحت الماء c'est un autre monde. انا الحاجة اللي هي مقلقتني وخالعتني شوية هي ياك احنا دائما الانسان يخاف من l'équipement. حنا رانا نبلونجيو ب matériel في les normes. شوف ها عندك زوج، ها هذا يطير تدير هذا، ورانا معاك، رانا معاك، d'accord؟ تسمى c'est une plongée assistée. ميرسي يا خويا. Pour chaque plongeur يكون كاين un moniteur يكون واقف معاك من ال début حتى la fin، il va manipuler كاع l'équipement. نحن في ايادي امنه. الان الحاجة اللي تعجبني في ال sky diving، قلت لك sky، ان شاء الله sky diving، رانا في scuba diving دوكا، ان شاء الله بقى لنا sky diving. كاين حاجة اللي تعجبني les signes اللي يديرهم هذيك هاك، عرفتش يقول له هاك هاك، صافي راح تشرح لنا هادو les signes parce que مهمين normalement. C'est normal. هما الكل في الكل. هكذا pour la sécurité ديالكم، ال moniteur دائما يقول لكم est-ce que ça va، si ça va pas نديرو هكذا، on descend، on remonte، vous nous faites confiance، خلاص. Bien sûr، من اول لحظة pro dive رانا واثقين. درك من اول لحظة قلت لكم اللي جينا معاك وراك ال premier اللي رانا رايحين نديرو معاك، معنا انا واثقين. مرحبا بك. This is mine. Okay. It's pink, guys. Pink. We are almost ready to do our first dive, and we are both very tense and excited, especially me. This will be for me a challenge against one of the biggest fears I have. الآن الشبيبة حان الوقت باش نلبسوا ال gilet تاعي. أنا اخترت أنني نلبس ال gilet هنا داخل الماء، لأنه كاين اللي يقدر يلبس برا، كما استر لبست برا، أنا لبست داخل. راح جاهز؟ Pro Dive جاهزين؟ Okay. بسم الله. نفسه. Okay. فوق هنا في السطح. قبل ما نونطاميو la descente. Ok, donc la tête dans l'eau, la tête dans l'eau. Bathing in the light that you share, you light the sun. Who am I to think how it'd be if you were mine? I've been walking with my shades on for so long, I can't seem to get them back on. 'Cause ooh, how I fell in love, couldn't see it coming, blessed in my stereo. I can feel it coming, you on my radio. All I'm hearing is a song. شبيبة I'm in love، كيما نقولوا شغل واحدة من les sports اللي العشق من أول نظرة. Vraiment استمتعت واستمتعت واستمتعت واستمتعت، والله الحمد لله يا ربي، كانت expérience رائعة. عندك expérience واحدة اخرين نديرهم؟ ها؟ مازال قادم، مازال قادم، مازال أحسن. قادم احسن. وش رايك في اخوك؟ Très très bien. ما شاء الله. Good, huh? شبيبة بعد ما تكمل لازم لك تنقي كامل ال matériel، parce que علاش الملح ياكل ال matériel. بعد ديرها شوف. الله الله. داني واش حنديرو؟ Balade en mer مع Lionne، عندنا un rocher هنا في شرشال معروف la Lionne. Okay. نروحو نشوفوه، d'accord؟ روعه، وعلم الجزائر هنا يرفرف. لازم obligatoire. اوه الله الله. الان نتوجه الى البحر الداخل بعد مغامرة الغطس في البحار العميقة الجزائرية، أحسن بحار العالم. الآن واش هي؟ الخرجة في البابور، ونروحوا نضربوا فيها عومة في ال large إن شاء الله. واش رايكم الشبيبة؟ عومة في ال large، الله الله. هم هبطوا لنا البابور، راه واجد، دنيا هانية. يلا let's go. الان رسميا بدات الرحله، ان شاء الله خير. البحر طلع شويه، ها؟ طلع يتحول. طلع، عندنا الزهر. أوه. Wow. بداية رحلة رسميا. داني يا داني، اجواء على بالكم الان راه استر دخت، استر وتهبن عقب هذا ال mal de mer direct. I'm not a big fan of water. ورانا رايحين داني؟ اليوم. لا. اليوم. لا اليون حجرة. مغارة. مغارة. مغروس. الحجرة. واو. Love me right, yeah. This could be the summer of our lives now. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. The sunset's on fire. Tell me your desires. We're not getting tired. شبيبة جابوني. Eccolo. لسه نشرح لكم قاسوني. I was not expecting that. أوه. واش عمنا في عمان ما نعوموش في الجزائر؟ بزاف ناس يقول لك الجزائر وش فيها؟ وريناكم الثلج مع وسيم ورحنا للصحراء، والان رانا في البحر. الان رانا لحقنا واحد البابور تاع الصيادين. جيب لك كروفات يا جيب الكروفات. جيب لك crevettes، las gambas. اوه، شوف شوف شوف، الله الله الله، يعو الله الله، هذو راهم يحوتوا، ما نقدروش نطلعوا لهم يشوفوا الحوت، ال qualité تاع الحوت الشابه. يعطيهم الصحه جماعه Prodive، ما شاء الله، رانا نديروا في des expériences uniques. روعه. مرحبا بك، مرحبا بك. شوفوا، انا déjà راني عشقت في l'expérience، وكنت نهضر معاه لانه هما يديروا des formations باش تدي شهادات، non؟ تاع الغطس. انا déjà septembre راني معاهم، نجي الجزائر غير باش نديرها، parce que vraiment روعه و expérience top، وكي ديرها في الجزائر تجي روعه مع ولاد بلادك، تفهمها à l'aise، خير من l'anglais، خير من لغات واحد اخرين. الحمد لله يا ربي، واحده من اجمل les expériences اللي درناها. Experience really good. Something that I suggest to everybody. Prodive يعطيكم الصحه. والله غير يعطيكم الصحة. اخي انت اللي ثاني زرتونا. استمتعت معنا. والله غير انا عجبت كي درتوا التجربه تاعكم، جاتكم سهله، surtout انت قاسم. عباك plongée très facile، c'était très facile pour toi. الحمد لله يا ربي. هكذا. الحمد لله، parce que هيا كيما طبعا. قالت لك استر ثاني جربناها في ال climbing تاع الجبل وكاع، هي كي يكونوا les moniteurs والناس معاك professionnels يخلوك ترتاح نفسيا يا باش خويا دير هذيك يعطيك الحاجه، c'est même si يعطيك الخدمه تاعهم نفسيا psychique كيفاش يتبعوك. خلاص. كانت top. يعطيك. ميرسي، يعطيكم الصحه. هكذا. تلاقاو ان شاء الله في expérience. وانت يا درا المره الجايه تولي super pro، تولي l'entraîneur. ان شاء الله رانا هنا. Listen, listen, جوعنا ولا ما listen. جوعناش؟ Now. أنا جيعان. Now we go to eat. شحال الساعه؟ Now we go شحال to الساعه؟ شحال؟ Tellement l'expérience شابه. 5:20. استروا بالقاسم مازال ما كلاوش. مازال كاين والو اليوم. راه على قريب 5:30 تاع العشيه مازال ما كلينا عندي عشاء والو. Direct. Directement من الكرواسون تاع الصباح على 10 تاع الصباح. هذيك هي. لل5 مازال ما كلينا والو. علاش؟ Parce que l'expérience والجو خليك تنسى في الماكلة. و l'ambiance، نسينا كلش. هذه هي. والله غير وباش تنسينا يا اسمه داني، باش تنسينا في الماكله لازم لازم خدمه خدمة كبيره. بكري. لازم خدمه كبيره، وراك نسيتنا في الماكله. شفتوا الفيديوهات الشابين كاع اللي فاتوا تاع ايمن اللي كنا تحته بعد ما داني يطلع مع استر، parce que استر ما قدرتش، كان ايمن هو المصور، هو اللي صورناه، هو اللي دار كلش. Vraiment يعطيك الصحه. بارك الله. نعاودوا نتلاقاو نديروا فيها expérience كيف كيف. OK. شكراً. ربي يحفظك ان شاء الله. مرحبا بكم. شبيبه كي تجوا راهو يتهلا فيكم 100%، ناس ما شاء الله. شكرا. راهم هاربين عليا اجواء الصيف. لعبه. جي ولا ما تجيش؟ الله غالب، كانوا الناس حبوا الان وش نديروا الان في الصيف تاع الجزائر؟ وش يصرى درك في الصيف تاع الجزائر؟ القايله. القايله، بصح دوك ندبروا فيها كاش بلاصه ناكلوا حاجه، متنا بالشر.